السلام عليكم l'équipe، واش راكم؟ J'espère راكم كامل bien، كامل بخير. طولت هذه غيبه، على بالي ما درتش بزاف les vlogs dernièrement et tout، c'est tout à fait normal. اليوم جيتكم ب vlog اللي يكون intéressant parce que بعثوا لي بزاف les messages، قالوا لي علاه ما تحكيش في هذا ال sujet، وجات l'occasion باش ندير لكم vlog détaillé نحكي لكم على كلش. هذا ال vlog راح يحكي على مشكل صرالي كي جيت جديد لكندا. هذا مشكل كبير، عامي الاول، عامي ال deuxième، عامي ال troisième، وكيفاش واش درت باش تفاديت هذا المشكل. المهم هذا المشكل ما راحش يروح malheureusement، mais عفايس درتهم باش نقص هذا المشكل. راكم حابين تعرفوا direct، معليش كاين suspense، suspense فيها. قبل ما ندخلوا ونحكي لكم les détails ونوري لكم واش نقول لكم شنو هو المشكل ونوري لكم تصاور et cetera، نطلب منكم حاجة صغيره، دعم لوليد بلادكم. اذا شفت هاد la vidéo دير j'aime، commenter، partager مع من تحب. المهم partager، ما ديروش. عندي تحرحيره في ال chambre، راهي تحرحيره كبيرة parce que كنت شهر جونفي كنت في ماريكان، خلاص كيف كاين تحرحيره كبيره. دوك ندور لكم وتشوفوا ليكم كيفاش راهي الفاليزا. فرغتها، خليتها هكذاك. هذاك l'horloge ما زعما نريباريها، ما ريباريتهاش. هادو تاع ال tournage تاعي ليك. هذا وين دخلت رميت الاخر. Jamais كانت chambre تاعي هكذا. شوف شوف، هدايا تاني شد لي طريق parce que ما لقيتش الكروشي باش نعلقو في الصالون. شريت الكادر تاع الله، alors كيف نعلقو هذا شريتو dernièrement. لا علي، sinon خاوتي دوكا راماسيت حرحيره هذه اللي كاين ونعاود نولي لكم نريحو كيف كيف، نقصر لكم ونقول لكم شنو هو هذا المشكل، واش درت، parce que قادر انت ولا انت يكون عندك هذا المشكل وحرت واش درت ولا واش درت ما حبش يروح لك. ريح حتى la fin la vidéo وما تنساش الدعم خاوتي. راني فريتها. Bon، راح دوكا ندخلو نحكي لكم واش صرالي. انا جيت كي جيت لكندا، جيت المرة الاولى جيت en plein hiver، جيت في فصل الشتاء، تلج، البرد، الريح، شغل كان choc ليا. Alors كيفي راح نوري لكم واش صرالي. هذا انا، هذا انا، هذا انا، هذا انا، واش راكم تشوفوا كامل انا. ما كنتش على بالي وشنو الدم، القيح حاشاكم، السطر، شغل الحق وين قريب العظام راح نشوفو. شغل وجهي نوض نقدم في الاخر نحك بلا ما نجيب خبر، les draps تاوعي كامل بالدمومات، يديا ما نحكيش الاخر. شغل حرت عامي الاول، deuxième، troisième، وانا بهذا المشكل. واش ندير واش ندير واش ندير واش ندير؟ الحاجة الاولى اللي هضرت سقسيت l'entourage تاعي، قالوا لي دير هادي دير هادي دير هادي، والو. في ال début والو. كاين اللي ما كاش اللي مع، كاين اللي يقول لك ليكزيما، كاين اللي يقول لك الصدفيه، كاين كل واحد واش يقول لك، كاين اللي يقول لك changement climatique، كل واحد واش يقول لك. ديسيديت نشوف dermato، وهنا مشروع كبير كي تشوف dermatologue، تشوف باش يمدوا لك rendez-vous minimum على الاقل 6 شهور حتى العام باش تشوف طبيب. الطبيب الاول اللي شفتو ماشي dermatologue، تسمى قلت الطبيب هذاك اللي راح يمد لك la prescription، لازم لك يمد لك ورقة باش تروح تشوف تشد بها rendez-vous عند dermato. الطبيب الاول اللي شفتو واش قال لي، وريت له ظهري، ما نحكي لكمش ما عنديش تصويره تاع ظهري، وريت له واش قال لي. قال لي دير l'huile de canola، الزيت، ما على باليش يقولوا كانولا بالعربية. ما مد لي دواء ما والو، en attendant pour soulager والو، شتو والو والو. بعد قلت له لازم تعطيني la prescription parce que كانوا قالوا لي لازم لك prescription باش تشوف dermato. مد لي la prescription، راني نستنى 8 شهور، شتو 8 شهور وانا نسوفري، ما نقدرش même pas ندير la crème. شتو la crème، la crème ما نقدرش même pas ندير la crème. فوق الجرح هذاك parce que تحرق، même la crème sans parfum تحرق. خلاص، كيف يعني نستنى، راني نستنى، راني نستنى، ندير les gants، نتعذب في الليل نتعذب. بعد ماني قالت لي en attendant، قالت لي دير فازلين ورقد ب les gants تاع الصوف. شغل شويه mais ماشي حاجه، مازال السطر، مازال الدم. لا علينا، لحق rendez-vous عند dermato. المره الاولى عطاني كاشيات، عطاني كاشيات وعطاني la crème تاع la cortisone. La crème ماهيش معايا، هذه هي la crème اللي عطاها لي. لا علينا، عطاني la crème تاع la cortisone. La crème هذه تاع la cortisone ديرها، mais ماشي مليح ديرها بزاف parce que شغل ترقق لك la peau تاعك. عطاني la crème تاع la cortisone منا وملهيه، بديت ندير، وبعد بدا شغل يبرالي بالعقل، بصح يعاود يولي. من بعد قلت له كيش ندير؟ قال لي ما لازمش دوش بصابون اللي بزاف agressif، شغل بزاف parfumé. من بعد عاود وليت له، le même problème، قلت له ما حبش تروح، والو والو والو. عباكم قطعت لياس، لحقت من شغل دخلت فيه اكتئاب. Alors كيفي وليت ندير les propres، شغل خلاص شتو هذاك ال dermato نحيته من الطريق، درت les propres recherches ديالي. قلت لكم درت les propres recherches تاعي، تسمى les recherches تاعي plutôt، بديت نحوس وحدي. والله ما غلطوش ناس زمان كي قال لك سخسي المجرب وما تسخسيش طبيب. كيما كان الحال، سخسيت المجرب وما سخسيش طبيب. وليت ندور ندخل في les groupes، à l'époque كانوا بزاف les groupes تاع فيسبوك هادو، نبوزي des questions، ندير des recherches في جوجل. بعد عرفت باللي surtout حنا الناس اللي جايين من المغرب، soit التوانسه، المغاربه، الجزائريين، حنايا جايين من بلاد الشمس دلالي. حنا الشمس هنا تشوفها في الغرة، شغل هنا الشمس شغل موسم، تجي خطرة في الغرة، وماشي كيما الشمس تاعنا. الشمس تاعنا هذيك مقوحة هكذايا مدورة، شغل تحيا الشمس تاع البلاد. لا علينا، تسمى manque de vitamine D، يدخلوا فيها plusieurs facteurs، كل واحد كيفاش جات. انا على بالي بلي هاد العفسه ما كانتش عندي في الجزائر، هنايا جاني هاد المشكل. طب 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 طب، واش ندير؟ درت les recherches. الحاجه الاولى اللي درتها وسخسيت وخرجت هي لازم لي des vitamines D parce que الشمس ما كاش. ها vitamine D، هذا اللي راكم تشوفوا فيه vitamine D. في الصيف ما نشربوش، بصح في الشتاء ما يخطينيش. هذا c'est un boost pour moi، بلا به ما نقدرش. هذا la base، هذه تسمى حاجه الاولى، vitamine D اللي يتباع في la pharmacie وماشي غالي. Vitamine D نشرب الصباح حبه كل يوم، vitamine D ما نستغناش عنه. ومن بعد راح نولو les produits، نولو les produits. انا انسان شغل نستهزأ، ما عنديش هذيك la patience تاع نوض الصباح لازم نغسل مليح، ندير un produit nettoyant في وجهي، ومن بعد ندير la crème، ومن بعد ندير لوسيون، ومن بعد هاد العفايس ما نحبش ندير بزاف. Mais كي تولي في la santé تاعك محتمه، لا غالب. عبالي حنا عندنا هذيك تاع شغل الفخامة والرجل، اسمع انا تاع البلاد، انا راجل ندير لك les crèmes، مريض انت وش بيك؟ لا علينا. Mais شتو تصاور مقبلات كي بدات la vidéo، شتوهم وجهي ما عندي حتى حاجه. تسمى انا عفسه فادتني، نحب نفيدها معاكم. رقبتي تبقى لك c'est automatiquement parce que بقى لي شويه كحوليه، mais راح لي هذاك شغل هذاك الزايد كامل راح لي. ويدي شتوهم كيش كانوا، هاهم يدي، شتو صبعي كيفاش كان، هاو صبعي، ها شتو هذا ال bras، l'avant-bras تاعي كيفاش كان لهنا، ها حاجه ما قعدت لي. بصح واش استعملت؟ Bon، رميت واش كنت نستعمل، gel douche خلاص، gel douche c'est bon، gel douche خلاص استغنيت عنه، صابون parfumé تستغنى عنه. حاجه deuxième، قلت لكم vitamine D ما تستغناوش عليها. حاجه deuxième، تشرب بزاف الماء، عارف واش تاكل et tout. Gel douche رومبلاسيتو بحاجه واحده اخرى، بهاد le produit كي سخسيت et tout. هاد les produits اللي هضرت لكم كامل عليهم في Jean Coutu. هذا كاين الازرق وكاين هدايا. De préférence اللي عنده la peau بزاف sensible و l'eczéma ويحك ويسيلو الدم، هذا هي غادي تنحي لكم كامل les démangeaisons. هذا تاع la marque Bioderma، واني قلت لكم ماشي publicité، هذه شغل تقدروا تقولوا bon plan parce que حاجة فادتني، على بالي كاين ناس بزاف يعاني وتسموني حاب نبارطاجيها معاكم. L'huile de douche، هذه l'huile malheureusement ما تموس، على بالي احنا نحبوا الرغاوي والاخر، ما تموسيش بزاف mais تنقي لك le corps تاعك. انا هذه نغسل بها même من داك وجهي. ها اذا حبيتو ديرو capture على ضمانتي، je pense même في الجزائر تقدروا تلقاوها في les cosmétiques. على ضمانتي هادي شغل راح تنحي لكم الغبينه. Bioderma، وزيد مكتوب لهنايا واش مكتوب؟ Laboratoire dermatologique، تسمى c'est approuvé الناس اللي عندهم. وحاجه قلت لكم انا ما نقدرش نستعمل شحال من حاجة في ال corps تاعي، ما نقدرش، ما عنديش la patience. تسمى ندوش نخرج ما نقعدش ندير 70,000 كلام، mais كي تولي في la santé تاعك t'as pas le choix. Alors كيفي هادي crème، mais كاين بالك وكاين زوج، كاين la crème هذيك la régulière normale وكاين crème ultra، la même marque Bioderma Atoderm. Alors كيف ندوش بهذا نخرج ندير la crème هادي شوية quantité صغيرة partout من داك، parce que هما يقولوا لك pour le corps، انا نديرها même visage parce que ما بقيتش نشري crème visage. الحمد لله يا ربي، راني هادو هما les produits، راني في 3 سنين راني نستعمل فيهم. صدقوني غير ما نقولكمش شرحت لي هذه من داك تجيني هذيك تاع حكا شغل جايزة جايزة برك، هذيك الحكة بالعقل شويه، بصح الدم كيما بكري و les crises اللي كانوا عندي، والله غير الحمد لله يا ربي، شغل خلاص خلاص خلاص. Alors كيفي هذه هي كيما قلت لكم، عندكم هذا vitamine D، la crème plutôt l'huile de douche لي ترومبلاسي gel douche تاعكم، وهذه هي crème ultra. العفسة المهمة ما حكيت لكمش عليها، هضرت لكم على الشمس، حنا لازمنا الشمس نشربوا فيتامين، بصح كاين واحد العفسة تاني عاونتني بزاف وما هضرتش عليها، نسيتها. هادي واسمها lampe solaire، ديروها في الليل، ديروها في الليل كي طفوا كامل الضوء، تحطوها شوية بعيد عليكم ولازم تضرب directement في ال visage تاعكم. تقدروا تنقصوا لها، ديروا تريقليوها كيما حبيتو. هادي صدقوني غير dernièrement مانيش نستعملها، mais avant عاونتني بزاف. هادي وين تلقاوها؟ تلقاوها في امازون، تكتبوا غير lampe solaire تخرج لكم. دوكا راح نوريكم كيفاش انا كنت نستعملها même ring light، تما كانت تمد لي l'éclairage. دوك نوريكم كيفاش دايرة من اللور، تقدر تعلقها كيما كالت، sinon تقدر تحطها هكذايا. دوكا كيش نديرو؟ طب راكم تشوفوا فيها، هذه هي la lampe solaire، تعاون بزاف، تقدر تريقليها كيما تحب. هذه هي شغل على 30 minutes 40 minutes تحبس تطفى وحدها، sinon هدايا l'éclairage تاعها تزيد لها وتنقص لها. هذه يا خوتي تعاونكم بزاف، تلقاوها في امازون. Sinon خوتي انا نغلق ال vlog كما قلت لكم، هدايا فيديو درتو spécialement نعاون الناس اللي عندهم مشكل تاع la peau، عندهم ليكزيما، صدفيه، peu importe، عندهم مشكل مع la peau تاعهم. هادو هما les produits على ضمانتي اللي يعاونوني بزاف، وان شاء الله يقدروا يعاونوكم نتوما. تلقاهم partout، اذا راكم في كندا تلقاهم partout في les pharmacies، sinon في الجزائر تلقاهم عند الناس اللي يبيعوا les produits cosmétiques. J'espère عجبكم هاد ال vlog. انا ما عليا غير نقول لكم تهلاو في روحكم، وان شاء الله عن قريب نولوا les vlogs كيما العادة beaucoup plus actifs، parce que دوكا les vlogs راني ندير خطر في الغرة. Mais برك الحاجة اللي تونكوراجيني c'est نتوما، ما تنساش تخلي un petit commentaire، j'aime، واذا عجبتك la vidéo partager، وما تنساش تابوني la chaîne تاعنا، والسلام عليكم.